مرة أخرى في قناتي قناة سيما ستايل. موضوعنا اليوم غيكون هو باترون دو باز، الباترون الأساسي، ولهذا غنستعملو فقط 4 ديال القياسات اللي هما طول الكتفين، دورة الصدر، طول الكلي، وطول اليد أو الكم. إذا بالنسبة لطول الكتفين أنا غنستعمل 42 سنتيم، كنرمزو ليه ب او جاية من ايبول. ربع دورة الصدر، يعني ماشي هو دورة الصدر القياس ديال دورة الصدر مقسوم على 4، وإنما كاينة قاعدة خاصة أنا كتبتها لكم هنايا وغادي نشرحها لكم دابا شوية. إذا الطول الكلي استعملت 130 سنتيم، لونغور توتال غنرمزو لها ب ال، وعندنا طول اليد أو الكم لونغور دي مونش اللي غنرمزو لها ب ام، واستعملت 56 سنتيم. إذا 4 د القياسات، قلت طول الكتفين 42 سنتيم، طول الكلي 130 سنتيم، طول اليد أو الكم 56 سنتيم. بالنسبة لدورة الصدر أنا عندي 102 سنتيم باش ناخد الربع ديالها، لأن في دورة الصدر عندنا الأمام وعندنا الخلف. إذا بالنسبة للأمام عندنا 2 الأنصاف، وبالنسبة للخلف عندنا 2 ديال الأنصاف. إذا 2 زائد 2 تعطينا 4. إذا إلا قسمت على 4 ما غيعطينيش القياس 28. إذا بالنسبة باش نحصل على ربع دورة الصدر خصني ناخد دورة الصدر نزيد ليها 10 سنتيم وعاد نقسم على 4. كمثال دورة الصدر اللي أنا غادي نستعمل هي 102 سنتيم. إذا خديت 102 وزدت لها 4 وقسمت كل شيء، زدت لها عفوا 10 وقسمت كل شيء على 4، 102 زائد 10 تعطيني 112. إلا قسمت 112 على 4 تعطيني 28 سنتيم اللي أنا استعملت هنايا. وتنرمزو بالربع دورة الصدر بواحد على 4، يعني الربع ديال لابواترين. إذا غادي نبداو بالباترون الخاص بالظهر، باترون دو دو. كي كتشوفوا هنايا معايا انا رسمت واحد المستطيل اللي كيمثل ليا توب على 2، يعني اللي شفناه في الدرس الثاني. اذا هنايا عندي 75 سنتيم في العرض على 130 سنتيم في الطول. اذا بالنسبه ل 75 سنتيم فهي قاعده لانه العرض ديال التوب على 2. بالنسبه ل 130 سنتيم فهو الطول الكلي اللي انا استعملت. اذا كي كتشوفوا معايا هذه هي المسطره اللي سبق لي ووريتكم في الفيديوهات اللي دازوا. اذا عندي هنايا من الصفر غنمشي حتى ل 70، 71، 72، 73، 74، 75. اذا هذا هو نص 75 على 130. ونكمل المستطيل ديالي. اذا باش نبداو باترون الظهر غادي نستعملو فقط طول الكتفين اللي هو او، قلنا 42 سنتيم. اذا غادي نستعملو او 42، نكتب بالاسود او 42 سنتيم، وغنستعملو الربع اللي قلنا هو دورة الصدر زائد 10 مقسوم على 4، وعطاتني 28 سنتيم. اذا هاد القياسات بجوج هما اللي غادي نستعملوهم في الاول. غادي نبدا وغادي نحتاج 3 د القياسات اخرى اللي هي ا بي، مسافه غنسميها ا بي، ومسافه غنسميها ا دي، ومسافه غنسميها بي سي. اذا ا بي غتكون هي ربع دورة الصدر زائد 1 سنتيم ديال الخياطة. اذا هنا عندي الربع 28، منين نزيد ليه 1 تعطيني 29 سنتيم. بالنسبة ل دي هي طول الكتفين مقسوم على 2 زائد 1، لان حنا ما غاديش نستعملو، ما نرسموش باترون الظهر كله، وانما نرسمو غير النص ديالو لان عندنا الثوب مطوي على 2. اذا غنحتاجو غير النص ديال طول الكتفين. اذا ناخدو طول الكتفين نقسموه على 2 ونزيدو ليه 1. اذا عندي هنا 42، الا قسمتها على 2 تعطيني 21، ملي نزيد لها 1 غتعطيني 22 سنتيم. بالنسبه للبيسي
فهي فقط ربع دورة الصدر اللي هو كي كتشوفوا 28 سنتيم. اذا غادي نأطر هاد القياسات. هادو القياسات الاساسيه باش بديت، وهادو القياسات الثانويه اللي غنستعملو. اذا اول حاجه غنبداو بها هي العنق. دائما تنبداو في الاعلى 8 سنتيم. اذا هذا هو النصف، 5 6 7 8. اذا هنا عندي 8 سنتيم. ثم نرسم المسافه AD اللي هي 22 22. اذا هذه النقطه A غاتمشي تيبان لكم بالقلم. اذا هذه A وهذه D، وهنا قلنا 8 سنتيم. ثم المسافة AB، إذا ديما من A كي تتشوفوا AB 29، إذا غنمشي حتى لهنايا، وهذه غتكون نقطة B. غادي نهبط بالمسطرة ديالي، غادي نهبط من نقطة B، نهبط نيشان للأسفل حتى التالي ديال الثوب حتى للأسفل. هي هادي. غادي نرسمو هنا المسافة BC. إذا غنرجع عاوتاني عند B وغنحسب 28، وغادي نسمي هاد النقطة C. غنجي من جهة A وغادي ننزل حتى هي ب28 باش يجيوني هاد النقيطات مقادين باش نقدر نسطر هاد الخط. وهاد الخط هو اللي تيمثل لينا لا تور دو بواترين، يعني دورة الصدر. غادي نرجع للعنق وغادي نهبط ب2 سنتيم. غادي نحاول انني نرسم هاد التقويسه ديال العنق. اذا بالنسبه اللي ما تيعرفش يرسم خطوط منحنيه بحال هكا، يستعمل هاد المسطرات اللي تيتباعوا عند اللي تيبيع لوازم الخياطه، تدير شي 13 درهم ولا 15 درهم، ما بقيتش عاقله بالضبط. اذا تناخذوا هاد الصغيره باش نرسموا بها دورة العنق ولا دورة الظهر، وبالنسبه لهاد الكبيره تنرسموا بها لي مونش. تنجيب يكفي انني نجيب المسطره ديالي ونحاول نربط ما بين النقيطات بجوج ونرسم طراسي ليها. اذا هذه دورة الظهر. هنا غادي نعاودو نرجعو للاكتاف، نقطة دي، وغادي نهبط ب3 سنتيم. 1 2 3. اذا هنا هبطنا ب3 سنتيم. غادي نجمع هاد النقطة ديال 3 سنتيم مع 8، وغادي نهبط هنا نيشان. غنعاود نرجع للدي باش تجي واضحة، ونهبط بخطوط متقطعة لانني ما نحتاجوش كله. اذا هنا هبطنا ب3 سنتيم، والمسافة اللي بقات في الأسفل غادي نحسبها ونقسمها على 2. إذا أنا عندي هنايا من 0 حتى للنص عندي تقريبا 24 سنتيم. إلا قسمتها على 2 غتعطيني 12. إذا 10 11 12 هي هادي النصف. إذا غندير لها نفس الرمز، يعني أن هاد الجهة قد هاد الجهة. غنرجع للنصف بلاصه فين قسمت هاد المسافه اللي بقات لي هنايا، قسمتها في النص. من بعد ما حيدنا 3 سنتيم اللي الفوق، المسافه اللي بقات هنا قسموها في النص. اذا غادي ندخلو ب1 سنتيم في الظهر. ها هي 1
سنتيم. إذا الجزء الأول غادي نرسمه بالمسطرة، والجزء الثاني غادي نحاول أنني نقوسو، يعني من هنا حتى من هاد النقطة حتى للسي. قلتلكم اللي مازال ما ولفتش، اذا تستعمل هاد المسطره تحاول تجمع بين هاد النقطتين. تنبقى ندور حتى نلقى بحال هكذا. ما خصوش يجيني الفرق هنايا مهرس بزاف، اذا نحاول نميل. اذا افضل نخدم بالقوس الاول. هنا ما خصش تجي مقوسه بزاف مهرسه، اذا نجي هابطه واحد شويه وعاد نقوس بحال هكذا. اذا عندي شنو مازال اخر. هاد الجهه ضروري خصها تكون جهه مسدوده. جهه مسدوده. شنو اخر؟ اذا هادشي اللي كاين. ونزيد نزيد لوغلي يعني او العطفه، يعني هنا خصنا نزيدو 4 سنتيم في الاسفل. انا غندير هي 3 مبقاتليش البلاصه، اذا هنا 4 ومن هنا 4. اذا هذه 4 سنتيم. باش نجمع بها الموديل ديالي من الاسفل. اذا كان هذا هو باترون الظهر، ودابا غادي ندوزو لباترون الامام اللي تقريبا نفس الشيء. اذا دائما نرسم مستطيل ديالي فيه 75 سنتيم في العرض على 130 سنتيم في الطول. اذا لان ديما خدامين بالثوب على جوج. اذا هنا غادي نخدم في الجهه الاخرى، ودائما خصها تكون جهه مسدوده. غادي نوريكم في الكروكي الصغير ديال الورق كيفاش غادي نخدم. علاش هنايا الجزء الاول خديت جهه مسدوده، وحتى هنايا تنستعمل جهه مسدوده. اذا نفس الشيء غادي نستعملو طول الكتفين اللي هو 42 سنتيم، وعندنا ربع دورة الصدر، هو دورة الصدر زائد 10 مقسوم على 4 اللي عطاتنا 28 سنتيم. غادي نحتاج المسافة AB، المسافة AD، والمسافة BC. قلنا المسافة AB هي ربع زائد 1، والربع 28 يعني زائد 1 هي 29 سنتيم. AD قلنا هي طول الكتفين مقسوم على 2 زائد 1 اللي عطاتنا 22 سنتيم. وبالنسبة للباسي هي الربع فقط اللي هو 28 سنتيم. إذا بالنسبة للأمام هكا باين مزيان. إذا بالنسبة للأمام نفس الشيء غادي نبدا. إذا قلت بالنسبة للأمام غنبداو بدورة العنق. دائما عندي هنا 8 سنتيم على 8 سنتيم. غادي نحاول نقوس هادي
اذا هذه هي دورة العنق ديالي من الامام. الان غادي ناخد هاد القنت هنايا، هاد الراس هذا هو النقطه ا، وغادي نرسم ا بي 29 سنتيم. اذا حتى لهنايا هذه النقطه بي، ا دي 22 نقطه دي. اذا من النقطه بي غنهبط المسطره ديالي حتى الاسفل، وغادي نرسم بي سي 28. اذا غنجي عند بي وغادي نرسم 28 هنا و28 من عند الأ، ونجمع النقيطات ديالي. اذا هذه بي سي. غادي نجي للنقطه دي وغادي نهبط بخطوط متقطعه، وغادي ننزل نحيد 3 سنتيم، والقياس اللي بقى بحال الظهر 24 نقسمها على 2 اذا 12، هذا هو النصف. اذا غنجي لهنا وغادي ندخل بجوج سنتيم. الظهر كندخلو بواحد سنتيم والامام تندخلو بجوج سنتيم. اذا هنا جوج. الجزء الاول غادي نرسمو بالمسطره، والجزء الثاني غادي نرسمو قوس. ونصيل هاد النقطة مع هادي. اذا هذا هو الامام ديالي. غادي نحاول انني نعاود عليه بلون اخر باش يبان. اذا فاش غادي نقطعو على هذا اللون. وما ننساش نزيد 4 سنتيم ديالي في الاسفل ديال لوغلي اولا ديال العطفه. 4 سنتيم. اذا هذا هو الباترون الامام ديالي. غادي نعاود نرجع للباترون الظهر باش نحدد المكان اللي غادي نقطع. غادي نقطع هذا اللي باللون البنفسجي. اذا هنا عندنا ثوب على جوج. اذا حتى الظهر هنايا راه عطينا جوج ديال الانصاف. بالنسبه للامام حتى هو الثوب ديالنا راه على جوج. اذا دابا غندوزو باش نشوفو لي مونش، كيفاش غادي نديرو لي مونش ديالنا. اذا بالنسبه للباترون دي مونش، الباترون اليد او الاكمام، فانا تنحتاج واحد المستطيل صغير اللي غادي يكون طول. قبل ما نبداو المستطيل انا نكتب لكم القياسات اللي غادي نحتاجو. اذا غادي نحتاجو لونغور دي مونش، طول اليد او الكم اللي رمزنا ليه بام اللي هو 56
سنتيم، وغنحتاجو لواحد القياس آخر، واحد المسافة اللي غنسميوها L. القاعدة، قاعدة الحصول على المسافة L، فهنايا L شنو تتساوي؟ هي لا لارجور، يعني العرض ديال لي مونش، وغتكون هي الربع. اذا غادي نحتاجو حتى الربع هنايا، هي الربع تنضربوه في جوج، يعني تنضبلوه جوج ديال المرات وتنقصو منه 6. اذا هنا الربع ديالنا باش خدمناه هو 28 سنتيم. الا خديت 28 سنتيم وضربتها في جوج ونقصت من النتيجة اللي حصلت عليها، نقصت منها 6، فهي تعطيني 50 سنتيم. اذا ال ديالي هي 50 سنتيم. نأطر هاد القاعدة، لانني غنبقى نحتاجها ديما فاش نبغي نرسم لي مونش. اذا نعاود غادي نحتاجو طول لونغور دي مونش، طول اليد او الكم اللي هو 56 سنتيم. غنحتاجو ربع دورة الصدر اللي استعملنا هو 28 سنتيم. وبالنسبه لهاد المسافه جديده ال، فباش نحصلوا عليها كناخدو الربع ديال دورة الصدر تنضبلوه جوج ديال المرات، تنضربوه في جوج والنتيجة تنقصو منها 6. اذا الا خديت 28 وضربتها في جوج ونقصت من النتيجة 6 غتعطيني 50 سنتيم، وهي اللي استعملت هنايا، هي اللي غادي نستعمل في العرض ديال هاد القطعة اللي غتمثل ليا لي مونش. اذا ال 50 سنتيم. وبالنسبة للطول فهي ام، لونغور ديال المونش، طول ديال اليد او الكم اللي بغيت نستعمل انا اللي هي 56 سنتيم. اذا هنا كي تشوفوا معايا 50 على 56 سنتيم. اذا باش غادي نبدا غناخد هاد ال50 نقسمها على جوج، اذا في النص غتعطيني 25 الفوق 25 لتحت، وغنقسمها بخطوط متقطعة. فوق هاد الخطوط المتقطعة غادي ننزل ب 13 سنتيم، 10 11 12 13 سنتيم من هنا، 13 من هنا باش يجيني الخط ديالي مقاد ما يجيش عوج، ونرسم خط افقي. هكذا. اذا هنا 13 وهنا 13، وحتى في الوسط 13 سنتيم، حتى هنا 13. اما هنا فهو قسمنا فقط على جوج، يعني هنا 25 وهنا 25، يعني قسمنا هاد المسافة في النص هنا. اذا شنو غندير؟ غنحاول نجمع هاد النقطة مع هادي بحال هكا، ونجمع الجهة الاخرى حتى هي بحال هكا. غادي نرجع لهاد القطعة الاولى ونحاول نقسمها على 4 ديال القطع متساوية. يعني هنا انا شحال عندي؟ 25 26 27، عندي 28. الا قسمت 28 في النص غتعطيني 14، وإلا قسمت هاد الجزء 14 في النص غتعطيني 7. اذا هذه 7 وهذه 7 وهذه 7 واللي بقات حتى هي 7. اذا خص يجيو هاد 4 طريفات قد ناخذ هاد القياس كله ونقسمو على جوج، وكل نص نعاود نقسمو على جوج، اولا ناخذو كامل نستعمل المحسبه ديالي كالكولاتريس ونقسم على 4 القياس ديالي. اذا نفس الشيء في الجهه الاخرى،
عندي 28 سنتيم، إلا قسمتها على 4 تعطيني 7 7 7 7. إذا غادي نجي للجزء الأول، النقطة الأولى، وغادي نخرج على برا بنصف سنتيم. عفوا بواحد سنتيم. إذا هنا فقط نصف سنتيم، نصف سنتيم. ولكن باش تجيني في الرسم مزيانه انا استعملت 1 سنتيم، اما في الحقيقه فهو نصف سنتيم فقط. وغنجي غنخلي هاد النقطه هذه اللي في الوسط، وغنجي للنقطه الثالثه، وغادي نهبط الان ندخل في الثوب ديالي بنصف سنتيم، ولكن انا درت 1 سنتيم باش تبان مزيان. هيا نكتب نصف سنتيم، ولكن في الرسم كي كتشوفوا انا درت 1 سنتيم باش تبان مزيان في الرسم، ولكن في الحقيقه راه غندير نصف سنتيم. الا درت نصف سنتيم هنا ما غاديش يبان ليا مزيان. اذا غادي نحاول نرسم قوس من الفوق، لان عندي النقطه ديالي الفوق، وهنا عندي النقطه ديالي لتحت. اذا نحاول نرسم قوس لتحت، نجيبهم منسجمين هنا في الوسط. اذا نفس الشيء هنا، حيت هذه طالعه خارجه على برا، اذا انت هنا خصها تخرج قلنا بنصف سنتيم. انا تنرسم 1 باش تبان مزيان، والنقطه الاخيره ندخل للاسفل بنصف سنتيم، نصف سنتيم، نصف سنتيم. هنا التقويسه غتكون على برا، وهنا لداخل، ونحاول نجيبها منسجمه هنايا في الوسط. الان غادي نحتاجو لدورة اليد او المعصم. اذا انا هنايا مثلا عندي 28، ملي عبرت 28 ملي ناخد النص ديالها غتكون هي 14. اذا غادي نجي لهنا وغادي نحسب 14 سنتيم، هي هذه 14 سنتيم. من الجهه الاخرى حتى هي 14 سنتيم. ونحاول نجمع هاد النقطتين من هنا وحتى من الجهه الاخرى. ما ننساش انني نزيد 4 سنتيم عاوتاني ديال لوغلي. اذا هنا خاصني واحد 4 سنتيم، وحتى من الجهه الاخرى 4 سنتيم. اذا هنا 4 وهنا 4 سنتيم، نجمعهم نكمل الخط المتقطع ديالي اللي عندي في الوسط. غادي نجي للنقطه هذه اللي في الاسفل، بما انني هنا استعملت 14، اذا هنا غنستعمل 14 زائد 1 غتعطيني 15، وهنا ايضا 15. هي هنا استعملت 14 زائد 1، نفس الشيء 14 زائد 1. نجمع هاد النقطتين. غادي يبان لكم علاش زدت هذاك الواحد هنايا فاش غنديرو الكروكي الصغير بالورق. اذا هذا هو المونش ديالنا، وهنايا راه الثوب على 1 ثوب، هو راه على 1 لان هذه هي المونش، هذا الجزء الامامي وهذا الجزء الخلفي، او العكس لانه سيمتريك نفس الشيء. اذا واحد فيهم جزء امامي واحد فيهم جزء خلفي، وحنا غادي نديرو الثوب على 2 باش يعطينا 2 مونش، يعني المونش اليد اليمنى واليد اليسرى. اذا الان غادي نحاول انني ندير واحد الرسم اللي غادي نجمع فيه الامام والظهر بجوج بهم. اذا غادي نعاود نفس المراحل اللي درت بالنسبه للظهر وبالنسبه للامام، ولكن الان غادي نجمعهم في باترون واحد. اذا
كيسبق لينا درنا غادي نحتاجو 3 ديال المسافات اللي سبق لينا واستعملنا اللي هما ا بي و ا دي و بي سي. اذا غادي نحاول انني نجمع الباترون ديال الظهر كي تشوفوا هنا الباترون ديال الظهر مع الباترون ديال الامام في رسم واحد. اذا غادي نرسم الظهر في الجهه اليسرى وغادي نرسم الامام في الجهه اليمنى وغادي نزيد واحد الطرف ديال صغير ديال الورق اللي غادي نعاود نطراسي فيه لي مونش وغادي نلصقو حداهم هنايا. اذا انا غادي نرسمهم ونعاود نرجع لكم نوريكم كيفاش غادي يجي. اذا بالنسبه لي مونش انا نسيت ما طراسيتش الجزء اللي غادي نقطعو هو هذا. اذا انا فكرت وقلت غادي نرسمو قدامكم. اذا ما تيعجبنيش الفيديوهات اللي تيكونوا ناقصين فيهم الاجزاء. اذا غادي نحاول انني نرسمو قدامكم. اذا هنايا درت بما انني نرسم الظهر هنا اذا درت 8 سنتيم على 8 سنتيم على 2 سنتيم. رسمت المسافه ا دي اللي قلنا 22 سنتيم ورسمت المسافة ا بي اللي قلنا هي 29 سنتيم. بقات ليا المسافة بي سي ولكن قبل غادي ننزل هاد المسافة حتى الاسفل باش ناخد عليها بي سي اللي قلنا هي 28 سنتيم. اذا 28 هنا 28 في الجهة الأخرى ونجمع بيناتهم. نرجع عند النقطة دي نهبطها بخطوط متقطعة ننزل ب3 سنتيم هادي سي وهنا نزلت ب3 سنتيم. إذا النقطة اللي بقات حد هنا المسافة اللي بقات قلنا هي 24 سنتيم نقسموها في النص تعطينا 12. بما انه ظهر اذا غادي ندخل بواحد سنتيم هي هذه. قلنا الجزء الاول نرسموه بالمسطره والجزء الثاني نحاولوا نقوسوه. ونسد الطول ديال الاكتاف. اذا هذا هو الظهر ديالي. اذا هنا توب على جوج وهذا الظهر وهنا عندي جهة مسدودة. اذا بالنسبة للامام نفس الشيء حتى هنايا جهة مسدودة. غنوريكم في الكروكي الصغير ديال الورق كيفاش غادي تجينا جهه مسدوده من هنا وجهه مسدوده من هنا. اذا بالنسبه للامام نفس الشيء 8 سنتيم على 8 سنتيم. ما غاديش يبان لكم بالقلم. هذه 8 سنتيم على 8 سنتيم. غادي نرسم دورة العنق هي هذه. غادي نرسم النقطة ديالي ا باش نقدر نرسم المسافة ا دي 22 هذه دي و ا بي 29.
غادي ننزل من النقطة ب للأسفل، نرسم النقطة ب سي اللي هي 28. إذا هنا 28 ونجمعهم بالمسطرة ديالي. هذه النقطة سي نفس الشيء، ننزل في النقطة دي بخطوط متقطعة، ننزل ب3 سنتيم، نجمع الكتف ديالي، المسافة اللي بقات هنا في الأسفل نقسمها على 2 وندخل هنا 1 سنتيم، دخلنا ب1 سنتيم، هنا غادي ندخلو ب2 سنتيم. الجزء الأول نسطرو بالمسطرة، والجزء الثاني نسطرو بالمسطرة الخاصة بالمنحنيات، نسميوها البيروكي. والآن ما بقى لي غير نعاود للأمام في المكان اللي غادي نقطع. ما نساوش نزيدو في الأسفل 4 سنتيم ديال العطفة اولا لوغلي. اذا دائما الثوب على 2 والجهة مسدودة ايضا، وهنا الامام. اذا بالنسبة للمانش فانا غادي نحتاج طرف ديال الورقة، اذا غادي نجيبو ونكمل معكم. اذا غناخذ واحد الجزء، واحد الطرف ديال الورقه اللي غادي نرسم فيه لي مونش ديالي. اذا نرجع للطرف ديال المونش ديالي. اذا هنايا غادي نبداو بحساب المسافه ال اللي قلنا هي الربع في 2 ناقص 6 عطاتنا 50، لان 28 ضربها في 2 نقص منها 6 تعطيني 50. اذا غندير مستطيل فيه 50 على 56. إذا هنا 50 على 56. قلنا هادي ال 50 سنتيم على لونغور دي مونش 56 سنتيم. غادي نزيد 4 سنتيم ديال لوغلي، خمسين ملي نقسمها على 2 غادي تعطيني 25. هنا غنهبطو بخطوط متقطعة. اذا هذاك الشيء اللي درت هنا سنعاودو هنا غير باش نجمع الباترون في باج وحده. اذا غادي نهبط ب 13 بحال هنا، 13 هنا و 13 هنا. نسطر بالمسطره ديالي. اذا بلا ما نعاود نكتب القياسات لان راه عندي هنا. نرسم الجزء الاول نقسمو على 4، عندي 28. نرسم الجزء الثاني نقسمو على 4، هنا نطلع بنصف سنتيم ونهبط بنصف سنتيم، نطلع بنصف سنتيم ونهبط بنصف سنتيم. نرسم القوس الاول خارج
تاني داخل نفس الشيء. نجي لهنايا عندي 14 وهنا 15 14 15. نجمع المسطرة ديالي وهكذا غادي نكون حصلت على نفس الشكل. يكفي انني نعاود عليه. غادي نحيدو نحطو غادي نلصقو هذا الباترون ديال السقط اللي جمعت فيه كلشي. اذا غنجيبو لهنا هادو الاكمام ودائما الثوب على جوج. اذا غادي نجيبو غادي نلصقو هنا وهكذا غادي يجي الموديل ديالي كله مجموع في بلاصه واحده. اذا الان شنو بقى لي ندير هو انني غادي نرسم هذا الشيء هذا باش نجمع لونسومبل ديالي، وغادي نستعمل ورق ديال الباترون بحال هذا. اذا هذا الورق كي تشوفوا راه القطعه كبيره بزاف، غتكون فيها متر على نص متر. هاد الورقه هذه رقيقه وشفافه، اذا هي تتسهل عليا انني نجمع الموديل ديالي. تتباع بالعبار عند اللي تيبيع لوازم الخياطه. بالنسبه لي انا ما تنستعملش هذا، وانما تنستعمل الورق بحال هذا اللي تيستعملوه صحاب المصبانه اللي يجمعوا لنا فيه الحوايج. اذا انا هنايا غنستعمل هذا كانه توب، وهذا ما تيبانش فيه الموديل مزيان، ماشي بحال هذا مزور. اذا ما عطيتكمش بالنسبه للمتراج اذا بالنسبه للمتراج المتراج هو تيعني شحال غادي يخصك ديال الثوب الا بغيتي بحال هذا الموديل. اذا كتاخدي الطول ديالك، الطول اللي استعملتي في الموديل، وتزيدي عليه الطول ديال الاكمام، الطول اللي استعملتي في الاكمام، وتنزيدوا عليه 4 سنتيم ديال لوغلي ديال العطفه اللي استعملنا هنايا في الامام والظهر، وتنزيدوا 4 وحده اخرى اللي استعملنا هنايا في الاكمام. هاد الربعه هادي وهاد الربعه هادي اللي عندي هنايا. اذا انا بالنسبه لي هنايا عندي استعملت في الطول 130 زائد الأكمام استعملت 56 زائد 4 غادي تعطيني في المتراج الكلي عندك 56 و4 غادي تعطينا 60 و130 هي 190 و4 194 سنتيم. يعني الا مشيت عند مول الثوب ما غنقوليهش عطيني 194 سنتيم، نقولو عطيني 2 متر 2 متر، لان 2 متر هي 200 سنتيم، 200 تقريبا
200 سنتيم تتعادل 2 متر. يعني انا هنايا خديت قطعه مثلا ديال الثوب اللي الطول ديالها هو 2 متر اللي حسبناه هنايا، والعرض ديالها 150 سنتيم. انا بالنسبه للورقه ديالي فهي فيها فقط 140 سنتيم كي تشوفوا هنايا 140 سنتيم، وهي غالبا تتكون فيها 150 سنتيم على المتراج اللي حسبنا اللي هو 2 متر. اذا كيفاش غادي نستعمل هاد الثوب هاد الورقه باش تجيني هنا جهه مسدوده وهنا جهه مسدوده؟ اذا يكفي نطبق هاد الشكل. غناخذ الورقه ديالي هكذا لان هذا هو العرض، اذا هذا هو العرض ديالي 150 سنتيم. ملي غادي نطوي الثوب ديالي نطويه على 2، اذا غتجيني هنا 75 سنتيم. باش نحصل على نبداو دائما بالظهر باش نحصل على جهه مسدوده، فانا غادي نفتح الثوب ديالي وغنشوف اطول مسافه هنا هي ا بي، وقلنا ا بي فيها 29 سنتيم. اذا غادي نطوي الثوب ديالي حتى نحصل على هاد المسافه تكون هي 29 سنتيم. غادي نشوف شحال عندي هنا. عندي بزاف نقص باش ما نضيعش الثوب. اذا تنظن هذه غتكون كافيه. اذا هنا عندي 32. اذا نقدر نستعمل 32 اولا نقص، لان كي تشوفوا هنا راه شايط عندنا شويه ديال الثوب، لان نقدروا نستعملوه باش نديرو باندا في اليدين ولا الباندا في الكول. اذا انا نحافظ على هاد 32. قلنا الطول ديالنا 130 زائد 4 اللي سنزيدو في الاسفل هي 134 حتى لهنايا. اذا غنرجع للاعلى غادي نهبط بجوج، ها هي هنايا 8. نرسم دورة العنق من جهة الظهر. غادي نجي لهنا نرسم المسافة ا دي 22 والمسافة ا بي 29. غادي نهبط المسافة بي سي 28 حتى لهنا. نهبط بهذه كلها حتى 134 حتى لهادي. هنا علمت 134. اذا نرجع باش نرسم المسافه بي سي اللي قلنا 28 من هنا و 28 من الجهه الاخرى. نجمع بالمسطره ديالي. غادي نجي للنقطه دي، قلنا نهبطوا بخطوط متقطعه. نحيد 3 سنتيم ديال الكتف. المسافه اللي بقات نقسمها على 2 ومن بعد ندخل ب1 سنتيم. الجزء الاول نسطرو بالمسطره، الجزء الثاني نقوسو. نبقى لي نجمع الكتف ديالي. اذا هذا هو الظهر اللي غادي نقطعو غادي يبان لكم مزيان. بنفس الطريقه نرسم في الثوب. كاين واحد الفرق بسيط، هو انه في الورقه انا تنقطع الخط اللي رسمت نيشان، ولكن في الثوب ديما تنهرب على الخط على الرسم ديالي ب1 سنتيم ديال الخياطه.
من 1 حتى ل1.5 سنتيم، لأن 1 سنتيم ديال الخياطة و نص سنتيم أنا تنفضل أنني نخليه باش ملي تندير سورجي البياسة تيتنقص داك نص سنتيم و ما تيجينيش العبار مزير، القياس اللي خديت ما تيجيش مزير. إذا هذا هو الظهر ديالي هنا على 2 كي تتشوفوا هو منطابق مع الرسم ديالي. إذا بما أن داكشي علاش قلنا جهة مسدودة باش ملي نفتحو يعطيني الظهر الكلي، ما يجينيش غير نصف، هذا نصف الظهر وهذا الظهر الكلي. إذا غندير نفس الشيء باش نحصل على الأمام. إذا نحتفظ بهذا الجزء، نرجع للثوب ديالي من هنا حيدت الجزء الخاص بالظهر. إذا دابا غنمشي للجهة الأخرى وغادي نطوي بنفس الطريقة. خصني هنا نحصل على 29 سنتيم. إذا هنا عندي 31، نفيريفي حتى هنا باش ما يجيش الثوب عوج. 31 31 31. إذا غادي نحسب الطول اللي غنستعمل اللي هو 130 زائد 4، 130 زائد 4 يعني 134. نرجع للأعلى، غادي نرسم دورة العنق 8 سنتيم على 8 سنتيم، هنا 8 وهنا 8، ونرسم دورة العنق. غادي نجي لهنا ونرسم المسافة AD اللي هي 22، المسافة AB 29، ونهبط مع المسافة AB. غنرسم المسافة BC 28 من هنا، 28 من الجهة الأخرى، نربط مع المسافة AD بخطوط متقطعة، نحيد 3 سنتيم ديال الكتاف والباقي نقسمو على 2 وندخل ب2 سنتيم. الجزء الأول دائما تنسطرو بالمسطرة، والجزء الثاني سنرسمو بالبيروكي. ونجمع الأكتاف. إذا بقى لي نقطع ونحيد كي قلت لكم دائما نهرب على الخط ديالي دائما بواحد المسافة اللي تتعادل سنتيم ونص. سنتيم هو ديال الخاص بالخياطة والنص خاص بالسورجي. اذا هذا حنا مازال غادي نحتاجو انا درت واحد الخطا، ما كانش عليا نهبط، قال لي نحبس غير حد هنا
لان هذا هو الطول الكلي. هذا الجزء هذا خصو يبقى لاصق، مازال نستعملوه في لي مونش. اذا هذا هو الامام ديالنا كي تشوفوا هنايا، هو جاي منطابق معاه. اذا هذا هو الامام ديالنا وهذا هو الظهر. دابا بقاو لينا لي مونش. اذا بالنسبه لي مونش، هذا غير الجزء انا نسيتو هبطت معاه بالمقص نيشان. اذا نورمالمون غنحبس غير حد هنايا. هذا هو الجزء اللي غادي يشط ليا، يعني الا خديت الثوب هذا هو الجزء اللي شاط بحال هكذا. هذا الجزء اللي بقى لينا هو مناش غادي نديرو لي مونش. اذا يكفي انني ناخذو. انا غادي نلصق هذا الجزء اللي غلطت وقطعته ونعاود نرجع معكم. اذا انا غادي نلصق هذا الجزء اللي قطعت، ما كانش خاصني نقطعو. اذا بحال هكذا. هذا الجزء اللي بقى لينا غادي نصايبو منه لي مونش. اذا غادي نطوي، هذا هو الوجه ديال الثوب وهذا الظهر. اذا غادي نطوي الجزء اللي بقى بحال هكذا. هذا الجزء اللي بقى لنا هنا نقدروا نديروا به الحزام، نديروا به الجياب على حسب الموديل اللي بغينا. اذا انا غادي نحيدو، غاديش نحتاجو دابا. اذا هذا الجزء اللي بقى لينا عندي هنا في الطول اكثر من 60 سنتيم وفي العرض تقريبا 60 سنتيم. اذا انا غادي ناخذ الثوب ديالي بهذه الوضعيه. نتوما على حسب الزواقه ديال الثوب، كاين قطعه اللي غادي نستعملها بهكا وكاين قطعه اللي غناخذها بهكا. بما انه انا عندي بحال اذا غادي نرسم بحال هكا وغادي نرسم لي مونش ديالي. اذا غادي ندير كيف بدينا هنايا واحد مستطيل اللي فيه 50 على 56 زائد 4 ديال اللوغلي هي 60 على 60. 50 على 60 هي قلنا 56 زائد 4. نحيد هذيك الربعة باش تجيني باينه. اذا غادي نقسم المسافه 50 على 2 25. غادي نهبط ب 13 من هنا، 13 من هنا باش يجيكم الخط مقاد. غادي نسطر هذه المسافه ونقسمها على 4 نسطر الجزء الاخر وحتى هو نقسمه على 4. قلنا هنا غادي نطلع بسنتيم، نهبط بسنتيم، نطلع بسنتيم ونهبط بسنتيم. ونرسم تقويسه الاسفل، تقويسه الاعلى، اعلى، اسفل. غادي ناخذ قياس 14 15 14 15 ونصير بالمسطره ديالي.
نورمالمون هنايا يكفي باش نسهل عليا وحتى في الثوب ما كناخدوش الثوب هكذايا على جوج، وانما كنزيدو نطويوه على 4. نورمالمون هذه هي الطريقه الصحيحه في الثوب، انني كنطوي الثوب هكذايا على 4 ماشي غير على جوج. في الورقه تنطويوه على جوج، مي في الثوب تنطويوه على 4 وتنرسم النص ديال داكشي اللي درت هنايا باش حتى تنختصر الوقت. اذا درت 50 تنرسم 25 نص، تنهبط ب60، تنحيد الربعه، تنهبط ب13 من الجانبين، تنقسم المسافه، تنرسم الاقواس ديالي بالطريقه العاديه. هنا عندي 14 15، يعني حتى ملي تنقطعهم تيجيو قد قد، وحتى في الرسم تيجي مختصر بزاف. حاولوا هنايا في التقطاع قلت لكم باش انكم ديما تبعدوا بواحد القياس ديال سنتيم ونص. وهنا فاش تقطعوا هاد التقويرات الاقواس حاولوا ما تجيوش بوانتي، ما تجيوش هنايا بوانتي، وانما يجي داير لهنا لهنا لا في الاسفل. اذا هنا غادي يعطيني لي مونش ديالي، هذا المونش الاول وهذا المونش الثاني. اذا الان انا غادي نلصق هاد الجزء هنا باش ميبقاش يتجلى ليا. وقدامه يعني كي تشوفوا هنايا قدامه غادي نحاول باش انني نجمع الموديل ديالي. اذا اول حاجه غناخذ الظهر وغنحط فوق منه الامام، وغنجيب لي مونش ديالي نطويهم على جوج. مي قبل غادي نطوي هذيك 4 سنتيم ديال لوغلي. شفتوا الان كيفاش هذيك هاد الجزء هذا اللي خارج هنايا فاش كنطويه، هاد الجزء اللي خارج فاش كنطويه تيجي قد هنايا قد الجهه الاخرى نيشان. اذا هنا تيكون خارج عليه داك السنتيم اللي زدنا ملي تنطوي تيجي نيشان قدو. اذا تنطوي هذا ونعاود نسد عليه. اذا هادو لي مونش ديالي انا غادي ندير ليه هنايا اللصاق باش ما يبقاش يتحل. انا ما غاديش نخيطوه لان هذا غير الباترون دو باز، حتى ندخلو في الموديلات وعاد نبقاو نخيطوهم. نسد هاد المونش نفس الشيء في المونش الثانيه. نجمع لي مونش ديالي هنا. المونش الاولى غادي تجي هنا، المونش الثانيه غادي تركب في الجهه الاخرى. مازال ان شاء الله فاش نبداو الخياطه غادي يبان لكم بان التركاب ماشي بحال هكذا. حنا غير باش نجمعوا دابا الموديل ديالنا
غادي ندير دابا لاكور هنا باش نلصق الامام ديالي على الظهر. قبل ما نلصق الاسفل غادي نطوي هذيك 4 سنتيم ديال الامام و4 سنتيم ديال الخلف، اللي حتى هما غادي نحاول انني نلصقهم باش ما يبقاوش يتحلوا ليا. عاد غادي نجمعهم بلاكور. اذا هذا هو الكروكي ديال الباترون دو باز ديالنا. بقى لي غير نثبتو في لاباج ديالي باش فوق ما احتاجيتو نعرف شنو هو الموديل اللي عندي الباترون ديالو. نجمع ليه هاد الكميمات باش ما يتكمشوا ليش في الورقه، باش ما يتخمج ليش ملي نسد الدفتر. اذا هذا هو الباترون دو باز ديالنا. كي تشوفوا جا مجموع والاجزاء كلهم جاو متناسقين. ان شاء الله ملي نبداو الموديلات ديالنا غنوريكم كيفاش اننا نقيو هاد الدوره ديال العنق والدوره ديال الظهر، ونزيدو نخدمو الجياب، لي فازمون. الا بغيت ندخل توب شبكه مع توب عادي ديال الخيط، نخدم كيفاش نخدم في الساتان، لي مونش، لي تيب دو مونش، الانواع ديال لي مونش اللي عندنا سواء في بيجاما سواء في غوب، الكول، الانواع ديال الكول، تيب دو كول. يعني مازال بزاف د الحوايج القدام. اذا هذه غير كبدايه، وهذا غير الباترون دو باز. نتمنى انه يكون كل شيء واضح، وما تنساوش ديروا لي لايك، وبالنسبه لي مازال ما تابوناوش معايا تابونا باش يوصلهم الجديد، لان الحوايج اللي مازالين جايين زوينين بزاف. نتمنى نكون ما طولتش عليكم وكل شيء كان واضح، واللي ما فهم شي حاجه بيان سور يخليها ليا في التعليقات.